الله أكبر. الله أكبر. تكبيرة الإحرام. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. بحول الله بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. يا لطيف. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم إني أسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب. الله أكبر. الحمد لله. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.